حنايا انا بقى فيا، انا درتو با، انا كره لقيت الجهد والله تنهزو نسكنوا معايا. انا الا كانوا ولادو كيشوفوني الله يرحم لكم الوالدين، اجيو شوفوا باكم كي مكرفس مسكين، كياكل مع الكلاب، كينعس في الزنقه، كياكل الا ما خرجوش ليه الناس ياكل، ما كياكل ما كيشرب ما. هاد السيد اخويا راه من رمضان هو هنايا، من قبل رمضان هو هنا، الشتا والبرد وكل شيء داز على ظهره مسكين. شوف حالته كيولى راجل نقي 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 نقي. شوف مرة دابا هو ملي كتسولي اش كيقول لك؟ شنو المنطقة هو؟ كيقول لك كنسكن في الكاره. الكاره. اه. عنده شي وليدات؟ الله اعلم اخويا، مني جا عنده جوج عكيكزات حيدوهم ليه، ما عرفتش وقيلا شفروهم ليه ولا ما عرفتش شنو. ما كيقدرش، الا ما كانش العكاكز ما كيمشيش. كيفاش كيمشي دابا هو كيتحرك؟ كيمشي بحال هكا، كيتم غادي بحال هكانيه. تقريبا المدة اللي قلتي لي شحال هو هنا؟ من قبل رمضان. من قبل رمضان هو اه. هنا. من قبل رمضان اخويا هو هنا. ديروا معنا شي حل، ديروا ليه شي حل، تكون شي جمعية ولا هذيك الايتام ولا شي حاجة يديوه. مسنين. دار المسنين. الوليدات ديالو ما كيقولش؟ ما كيقولش مسكين. كنسولوه كيقول لينا هذا. كيقول لك معايا، كيقول لك ولاد بطل، ما شوف بحال قال لي ولاد بطل. الكاره، قال لك الكاره الكاره. دابا مسكين كيبقى غادي بحال دابا كيبقى غادي بحال كان مساكن مسكين، حتى لحدا دوك جوج قهوات اللي كاينين تما اللي ملاصقين مع بعضياتهم، كيبقى ماشي تما كان تلتم. لا كل واحد كيعطيه، واحد كيجيب ليه جوج كواره، واحد كيعطيه جوج، كيعطيه الخبز، واحد كيعطيه الحليب، واحد يعطيه العصير، وكل واحد واش كيعطيوه، كيعطوه الفلوس. هو المرة الاولى قلتي جا نقي. جا نقي مسكين. هو جا جا نقي هكا كيدير، جا كيشعل وبيض بيض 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 هك كيشعل الراجل. شو مسكين مدة الوساخ والشمس والشتا والبرد وكل شيء هنا والله تبقى فينا. ومساكن ملي كيخرجوا ليه الناس الماكلة كياكلوا معاه مسكين الكلاب، وحق الله كياكلوا معاه الكلاب. كان مسكين كان كيمشي بالعكاكز اختي. شوف واحد يومين غبر مني جا بحال هكا. عرفتي ما لا. كاين شي عائلة ديالو وعنده شي ولاد؟ يلا دابا يهضر كي ولادو كاين، قال لك في الكاره ولاد زيان. ولاد زيان. دابا كيف كيدير اختي الحاجة ديالو؟ دابا كي هكا. هكا. هكا كلشي كيديروا هكا. بقى فيكم نتوما كجيران؟ حنا بقى فينا والله تبقى فينا والله. حنا راه نقول لك واحد القضية اختي، حنا راه درناه با وابا، درتو انا في بلاصة با. با انا اصلا ما كيبغيش انا با بحال هاك، انا با ما نبغيش انا بحال هكا يتشرد. تبانوا رجليه كيهزون. حسبتي في بلاصة باه؟ اه انا اختي حسبته في بلاصة با، حتى انا با ما بغيتوش بحال هكا يكون. دابا الا كانوا هاد السيد عنده ولاد وغيشوفوا هاد الفيديو، شنو تبغي تقولي لهم؟ انا الا كانوا ولادو كيشوفوني الله يرحم لكم الوالدين، اجيو شوفوا باكم كي مكرفس مسكين، كي كيكرفس باكم مسكين، كياكل مع الكلاب، كينعس في الزنقه، كياكل الا ما خرجوش ليه الناس ياكل، ما كياكل ما كيشرب ما حتى شي حاجة. حنوا في باكم الله يرحم لكم الوالدين، لما حنوا في باكم. حنايا انا بقى فيا، انا درتو با، انا كره لقيت الجهد والله تنهزو نسكنو معايا، ولكن ما لقيتش لي اختي الجهد. انا عندي ولدي مريض ما قدرتش اختي، انا ما قدرتش. شنو تقولي للجمعيات؟ الجمعية يشوف في حالة السيد. حالو يجي. يشوفوا في حاله مسكين ويهزوها. انت دابا مسكين غادي يقلب مسكين ما ياكل، يقلب مسكين ما ياكل. هاد اللي من هنا راكده عليه هي والرجال. الجيران كلهم هنا كيتعاونوا معاه. كيتعاونوا معاه مسكين. دابا كلشي دابا راه جاه الجوع، دابا راه غادي حدا القهوة اللي من ليه كيعطوه الناس كيدير، والعيالات راه اللي طيبت شي حاجة كيتهبطها ليه. من قبل رمضان هو هنايا.